في خبر أسعد جمهور الفنان الراحل نبيل الحلفاوي، احتفل المخرج وليد الحلفاوي نجل الفنان الراحل بخطوبته في أجواء عائلية مليانة فرحة، والصور انتشرت بسرعة كبيرة جدا على السوشيال ميديا. والتقارير قالت إن وليد احتفل بخطوبته على سارة جمال الدين وسط حضور الأهل والأصدقاء المقربين، وظهر الثنائي في لقطات رومانسية جدا خطفت أنظار الجمهور. حرصوا على حضور الخطوبة ومشاركة وليد فرحته عدد كبير من النجوم، وكان من بينهم الفنان أحمد جمال سعيد والمنتج عمرو كمال وسط أجواء بسيطة لكن مليانة بهجة وسعادة. وفي صور تانية من الحفل الجمهور ركز على حاجة تانية خالص، وهي الشبه الكبير جدا بين وليد ووالده الراحل نبيل الحلفاوي، ملامحه نفس ملامح والده، ابتسامته نفس الابتسامة، حتى نظراته وطريقة وقفته خلت ناس كتير جدا تعلق وتقول فولة واتقسمت نصين. تعليقات كتير انتشرت على السوشيال ميديا بتقول إنهم أول ما شافوا الصور حسوا إن نبيل الحلفاوي رجع من جديد في صورة ابنه. والمعروف إن وليد الحلفاوي فضل بعيد نسبيا عن الأضواء وركز في شغله كمخرج وحقق خطوات مهمة جدا في مجاله، لكن خطوبته المرة دي ما كانتش مجرد خبر فني عادي، دي كانت لحظة جمعت بين الفرحة الكبيرة وذكريات أب الجمهور لسه لحد دلوقتي ما نسيهوش، وبرأي ناس كتير الشبه بينهم فعلا صادم جدا.